ما هو انا متفادي الصفحة دي، متفاديها تماما عشان ما اركبكم انتم، عشان ما اركب الداعمين للجيش نفسهم. لكن انتوا حكيتوها لا من جات ميتين الدم، الله يحرق ميتينكم يا اخي. يا اخي صوره البرهان مع امنا في الدبة دي صوره فوق لمعبره زايدة وتحتها 1000 ضوء اخضر. رسلوا لكم تسابيح مباركات في التوقيت ده عشان تطفي الصورة دي، وانتوا بكل اسف يا رمم مشيتوا رويتوا لتسابيح وخليتوا الصورة. عرفتوا نفسكم انكم انتوا كرور، الله يكركر ميتينكم يا اخي. يا اخي انتوا ما تكون ناس جزم كده يا ناس، انتوا هاوين توطيه واذلال لشنو يا ناس؟ انتوا ما دارين توعوا لشنو يا ناس؟ انتوا ما دارين تدركوا الخطر لشنو يا ناس؟ مالكون يا عالم؟ يا اخي انتوا مالكون جزم يا اخي. يا اخي مالكم مال تسابيح الخرا يا اخي. ما هي رسلوها لك عشان تطفي الصورة دي يا زول. اقسم بالله الصورة دي كان هزت العالم باركانه. مشيتوا طفيتوها، مشيتوا تروجوا للتسابيح. يحرق ميتين تسابيح على يوم الرمانه في ميتين تسابيح يا اخي. دايرين ما شنو تسابيح يا ناس؟ مالكم ومالا يا بشر؟ دايرين ما شنو تسابيح يا اخي؟ الله يسبح.